والسلام يوتيوب، مرحبا بكم في قناة PL 202. الاخ محمد معكم اليوم. سمحوا لي برك على الصوت تاعي شوية مكسر، شربت بزاف الماء بارد، mais bon ماشي هذا هو الموضوع تاعنا. الموضوع تاعنا هو نتيجة المسابقة تاع الهبال اللي درناها عندها زوج سمانات. حبيت نقول لكم شكرا شكرا شكرا. وعلاش؟ parce que كنتو اكثر من 2000 مشترك، وهذه بارك الله فيكم. وتانيك شكرا ليعقوب تاك والجيريا تاك اللي بارطاجيو هذه المسابقة معنا جميعا. واش حنشوفوا في هذه la vidéo؟ حنشوفوا زوج صوالح. الحاجة الاولى، شاومي بعثوا لي واحد الهاتف، هذا هو هكذا. واش نقدر نقول لكم عليه؟ يخلص بالحرف S، هذا ما كان، mais حنشوفوا كيف كيف من بعد، يعني نديروا فتح العلبة تاع هذا الهاتف باش نشوفوا واش كاين داخل هكذا. الحاجة الثانية، حنمد لكم الفائزين تاع المسابقة. voilà هكذا، اللي ربح ما بارك، اللي ربح مبروك عليه، واللي ما ربحش معليش، ان شاء الله هذه العملية نزيدوا نعاودوا نديروها ان شاء الله في المستقبل. واش يبقى لي نقول لكم؟ اللي مازال ما اشتركش في القناة يلا اشترك دوكا الان تحت هنايا، ودعمونا ب les likes، بارك الله فيكم. ويلا نبداو ب la vidéo تاعنا، بسم الله. اذا بعد فتح العلبة تاعنا حنمد لكم الفائزين تاع المسابقة. والفائز الاول، يعني نعاود نقولها لكم، اللي يربح ان شاء الله الهاتف نوكيا 6.1. الفائز الثاني حيربح ساعة smart watch تاع Umidigi. والفائز الثالث يربح هذا sac à dos مع عند شاومي هكذا. يلا الفائز الاول وهو نحط لكم هنايا، مبروك عليك. الفائز الثاني كيف كيف نحط لكم هنايا، مبروك عليك تانيك. والفائز الاخير الثالث نحطوه هنايا تانيك، مبروك عليك. voilà مبروك عليكم في ثلاثة. اللي يحب يتكلم معايا في انستغرام باش نفهموا كيفاش نبعث لكم هذو الجوائز تاعكم، يعني voilà بعثوا لي message في انستغرام، هذا ما كان. ولحقنا الى نهاية تاع la vidéo تاعنا، وحبيت نقول لكم برك كلمة شكرا لكم. وعلاش؟ parce que راكم à peu près 2000 مشترك في القناة تاعنا، بارك الله فيكم، ça me fait plaisir. يعني 99% منكم خليتوا لي بزاف les commentaires positifs، هكذا تمدونا اكثر l'envie باش ندير لكم محتوى شباب ان شاء الله في المستقبل. voilà نقول لكم ربي يحفظكم، والى الفيديو القادمة والسلام.